سلام شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. اللي في قلبه حاجة ربي يعطيها له ان شاء الله، واللي محروم الذرية ربي يرزقه بالذرية الصالحة، والمريض كل مريض ربي يشافيه ويعطيه الصحة والعافية. اليوم جبت لكم روتين تاع نهار ال deuxième تاع العيد. في الصحة الشيرات درت لكم روتين تاع نهار الاول، بصح وليدي خلط لي في التليفون، راه كاع التعب تاع نهار complet، تصوير روتين تاع نهار complet راح لي. مالك جبت لكم الروتين تاع نهار ال deuxième، بصح وريت لكم كما نقولوا الفطور اللي وجدته والعشاء، كما نقولوا وريت لكم غير فيديو تاع قصار اللي بقاو لي، اما الفيديو تاع الكبار كامل راحوا لي. شوفوا الشيرات، اليوم حنا في عادتنا نديروا الطعام باللحم نهار العيد ال deuxième، كل واحد وعادته. حنا عادة كما نقولوا كي الشيخي كي دارنا كي دار والديا نديروا الطعام باللحم. امين. راني مرقت، درت المرقه تاعي طيب ومرقتها. الشيرات المرقه لازم ديروا كما نقولوا كي تقلو لازم تمرقوا بالماء السخون باه اللحم ما يكسركمش. وراني نوجد منها في الطعام، نقيت الخضرة تاعي راكم عارفين، وراني نغسل في الماعن عشان ما نخليش الماعن يقواو عليا، كما نقولوا نخدم هاك وهاك. راني مع الطعام، راني مع المرقه، راني من ومن. كما قلت لكم الشيرات في العنوان، راني عيطت في الليل لبابا وما رفدش عليا، خسر لي كاع العيد، بت كما نقولوا على دمعتي. وهذه هي حالة يتيم، ما عندهاش امها اللي تسقسي عليها، ما عندهاش امها كما نقولوا اللي تواسي عليها. وكل واحد مكتوبة الدنيا هذه، والحمد لله. كما نقولوا الفرحة كامل خسرها لي في دقيقة، ومعليش يبقاو والدين الله كما نقولوا الله يسمح لهم. شوفوا شحال حنا هنا نديروا الزبيب في الطعام. قولوا لي في التعليقات est-ce que نتوما ديروا الزبيب ولا لا لا. وانا كما قلت لكم نغسل الماعين، راني ندير في الفطور ونغسل في الماعين، ما نبغي نغسل الماعين فهمت، ما نخليهمش يقواو عليا، سما كما نقولوا الحيالين والسخان نغسلها فهمت. هاي وين شيرات، انا شيرات نغسل كيما هكايا الماعين الموسم كيما نقولوا نشللهم في حاجة باه الرغوه تبقى لي نقية، ومن بعد كي نغسل الماعين نشللهم عندي هذيك السلة نقطر فيها الماعين، نبغي الماعين يقطروا لي في السلة، ماشي نمسحهم يقطروا لي في السلة. كما قلت لكم الشيرات عيطت لبابا، عيطت له ما بغاش يرفد عليا. انا كما نقول لك يتيمة، ما عنديش مامتي اللي كما نقولوا توصي عليا كما نقولوا تدس لي حقي، كما نقولوا اللي غير اليتيم اللي يحس بيا. كما نقولوا كل عيد دمعتي على خدي، parce que ما عنديش مامتي اللي تواسي عليا واللي كما نقولوا تضرب عليا واللي محميت لي كتافي. الحمد لله كما نقولوا ربي عوضني وعطاني طفل صغير راني لاهية فيه الحمد لله. انا كما طابت اللحم تاع الشيرات نحيته باه ما يزيدش يخسر لي، ودرت الخضرة الطيب. ديروا لي الشيرات تعليقات خواتاتي وما تنساونيش بال like، وقولوا لي في التعليقات كي عييتوا ذبحتوا ما ذبحتوش. انا ما ذبحتش الشيرات، كي اللي تبعوني في الفيديوهات الاولى شافوا بلي انا ما نذبحش، شريت غير كيلو لحم شوية شوية وعيط. فرحت نهار complet كما قلت لكم، بصح دقيقة تاليه دارنا. هذه هي حالة يتيم، خسر لي كامل نهاري تاع العيد، وبت على دمعتي الحمد لله. الصباح نسيت شوية ونط كما نقولوا، كما عندي راجلي عندي وليدي لازم كما نقولوا ندير ال courage، ونط هكاك ودرت ال courage ونص وراني نطيب في الفطور. هاي من الشيرات، هاي المرقه تاعي نشفت والطعام فورتو. قولوا لي الشيرات هادشي عادتكم، واش طيبوا واش ما طيبوش، خلوها لي في التعليقات. هاي انا كي كملت الطعام راني نوجد في فطوري، ما بغيتش الشيرات نقوي بزاف كما نقولوا بيض مغلي كاع، درت غير الخضرة، حبيت ندير غير حاجة simple، غير درت غير خضرة، زيت غير بالخضره وشوية اللحم. كما قلت لكم قبل الشيرات الفيديو، وانا فيديو تاع البارح بغيت ندير روتين الصباح العشية، وجدت كلش الصباح، درت كاع فيديو تاع الصباح ودرت فيديو تاع العشية، بصح مع التالي وليدي supprima لي كلش، ما خلى لي والو، زعما الروتين تاع نهار العيد راح لي كامل، راح لي خلى لي غير الفيديوهات تاع الفطور وتاع العشاء، كما نقولوا مصوره الطابله تاع الفطور تاع العشاء. في اخر الفيديو راح نخلي لكم شوفوا الفطور اللي درتو تاع نهار العيد والعشاء. وهنا راني نوجد في الفطور تاع نهار ال deuxième. نهار ال deuxième حنايا في المنطقة تاعنا نديرو الطعام اللحم، وكل واحد مقدور، اللي ما عايش يدير حتى الدجاج الشيرات، كل واحد يعيش على حساب مقدوره، المهم الصحة والهنا. شوفوا الشيرات، هذا فطوري انا وراجلي ووليدي. في الصحة وليدي ما فطرش عندي، فطر عند شيخي تحت، وما حبش ياكل. شغل كي شاف الكبش يذبح قالنا ما ناكلش اللحم تاع الخروف، ما حبش ياكل اللحم. هاوين الشيرات افطرنا. ودوك نعاود نرجع لموضوعنا الشيرات. انا قلت لكم عيط البابا في الليل بندخل ما غفرتلوش الصباح، بصح ما كنتش قاعدة مع داري مع دار شيخي مع الشغل كما نقولوا، ما قعدتش. كي لحق المغرب رحت عيطت له، كي بديت نعيط ونعاود ما حبش يرفد عليا، وهو يعرف ال numéro تاعي كما نقولوا ماشي سبه، ما حبش يرفد عليا. ومن بعد ما عاودليش، كي ما عاودليش غاضتني عمري، قلت شوف لو كان ميمتي حيه، استغفر الله، قلت له كان ميمتي حيه هي اللي تعيط وهي اللي تسقسي هي. الحمد لله على كل شيء، المهم راني بصحتي وبداري ومستورة. كاع هكا كل صباح نوض قلت معليش عندي ولادي وليدي يستنى راجلي يستنى، نوض قمت ودرت فطوري وكاع كينا وكاع هكاك، وقلت معليش، قلت له يدي خفر نروح نخفر لبابا، ورحت بقى نخفر له. شوفوا الشيرات، ودروك هاوينا راح نوري لكم الفطور تاع اللي درتو غد البارح. هذاك الفطور تاع قبل ما نزعف كما نقولوا وندمع عيني. درت الفطور هاوينا فطور الشيرات، درت كما نقولوا درت الملفوف ورافقته بالروز. انا درت شيرات الريه، درتها بالحمص، طيبت الريه بالحمص. الشيرات جات واحد كما نقولوا ذوق ما شاء الله، جات روعه روعه روعه، الريه جات ما شاء الله. الشيرات هاوينا كما قلت لكم درت الملفوف ورافقته بالروز، درت شوية سلطة ورافقتها بالدلاع والقرصه، وعجنت المطلوع. كنت دايرة المطلوع، même المطلوع شيرات خرجت خفيفة ما شاء الله عليها. شوفوا شيرات المطلوع خرجت خفيفة ما شاء الله، شوفوا خرجت ما شاء الله المطلوع الشيرات كما قلت لكم. والريه خرجت روعه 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 الشيرات، كي نقول لك خرجت روعه الريه. ومن بعد كينا كما نقولوا راح للفيديو كما قلت لكم، عاودت دوك نوري لكم غير الحشا، كما نقولوا التصاوير فيديو غير الحشا. هاوينا الفيديو حنا في المنطقة اللي عايشين فيها شيرات نديرو الزليف، كان يدير الزليف وكان يدير الزليف في الدواره. انا درت الزليف شيرات، العفوا درت الزليف، هذا الزليف بحثوا لي شيرات حماداتي، وانا درت هنا الزليف تاع البقري شيرات ثاني خرج شطيط حاجة اللف ما شاء الله. ومع السلامة.